هذا التليفون ال 15 ما مطيني حسابه، وثانيه وبعد انا رجال كبير وصاحب مجمع. احمد تعال قوم لي، هذا الولد ما مطي حسابه. اخوي اعطينا حسابك والله وياك. خويا صرتوا اثنين علي انتم؟ الظاهر الزمكم شيء واحد، انا عندكم كاميرات بالمجمع وراجعوا الكاميرات وشوفوا. اول شيء ما تحاسبنا انت، وثانيه وبعد احنا المجمع استونا بسطناه، واي كاميرا ما موجودة بالمجمع. تفضل وانا راح اسويها لله في الله، الزم هذا التليفون وتفضل اطلع من المجمع يلا. ماشي اخويا، حفظوا هاي الوجه اثنيناتكم والله كريم. احمد انا استاذك بالمجمع، اتعلم على هذا الشغل. روح جيب الفلوس مال الموبايل. الزم هاي شده وهاي شده اليه، وهذا الشغل الحلو، اي واحد يطب لك هيك عباله هو احنا مطية 15. علاوي راح اجيب شحن واجي من المجمع. احمد بس مو نتاخر.